الجديد دائما كاين غير الجديد ما شاء الله تبارك الرحمن. ما نقولش لكم على هاد ال chargeur ات يا البنات، واعرين بزاف وما شاء الله، طوال وفي نفس الوقت ال qualité ديالتهم اولا ال qualité ديالتهم واعرة وزوينه. ما كاين غير جديد، عروض وتخفيضات وغير الهميزات اللي غادي تلقاو معايا في هذا الفيديو. بالنسبة للبنات اللي غيسولوا على هذا المحل اكسيون، البنات اكسيون فيه بزاف ديال الحوايج اللي هما واعرين زوينين واثمنه خياليه. يعني مثلا داك ال chargeur داير اورو 71، ما شاء الله كبير وال qualité ديالته واعره. اما الديكورات والفيزان وما شاء الله les shampoings، عرفتي البنات واحد bain douche حتى هو غادي نشاركو معكم اليوم، واعر بزاف غادي يعجبكم. وبالنسبة للديكورات صراحة الثمن حتى هو جد مناسب، وداك الشيء كيفهي وداك الشيء واعر وغزال، يعني الا مشيتوا ليه ما غاديش تندموا. والحمد لله حتى البنات ديال ايطاليا راهم ولا عندهم، والبنات ديال فرنسا ما شاء الله راهم ماليه. كيف ما قلت لكم غتلقاو عندهم حتى بعض واحد الاشياء اللي نتوما ما غاديش يطيحوا لكم في البال. شي حوايج كنا كناخذوهم من المغرب اولا كانوا مالين فرنسا كيجيبوهم لينا المغرب، الحمد لله ولاو عندنا حتى في ايطاليا. غادي نشارك معكم كلشي بالتفصيل وغنوريكم العروض ونوريكم التخفيضات ونشارك معكم حتى الاثمنه ديال الاشياء باش تستافدوا منها. اهلا وسهلا الكبيدات ديالي، اهلا وسهلا الغزالات، كيف دايرين؟ يا رب تكونوا بالف خير وبصحه وسلامه وسعادة وكاع داكشي اللي كتمناو نتوما كلكم نعز عليكم يا ربي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، ونتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بعض العروض وبعض يعني الاشياء اللي تقدروا تستافدوا منها سواء في الدار او لا في بخصوص يعني الديكور او لا انواع ديال الشامبوان ولا شي نوع شي حوايج اللي انا كنت جربتهم في اكسيون. يعني كيف ما قلت لكم ما كاين غير العروض وما كاين غير التخفيضات. بالنسبة للبنات لهاد bain douche ب2 اورو 79، ما شاء الله الديكور ديالو خرافي، الديكور ديالو في حد ذاته خرافي، فما بالك الريحة ديالته حتى هي كانت زوينة وغزاله، صراحة كان واعر بزاف. يعني شي رويحات مختلفين على داك الرويح اللي عندنا هنايا في ديال prodotto ديال ايطاليا. والله يا البنات اللي كنهضر معكم بصح، وحنا هنا حتى حنا عندنا ال qualité وعندنا داكشي واعر وزوين، ولكن هذا قال لي سكوت سكوت ما تعرفش. هاد ال produit البنات تا هو غادي نشاركو معكم دابايا، ما شاء الله الريحة ديالته تا هو خيالية، والريحه ما نقولش لكم غير الروايح اللي انا مولفه كنشري. يعني عندكم هذيك نيفيا الزرقاء مثلا اولا هاد دوف ولا هاد دوف، الريحة ديالتهم كتبقى ثابتة 100%. وعندك حتى هاد المعطر ديال الجسم حتى هو داير لي 2 اورو، زوين حتى هو بزاف. هذيك الريحة ماكينيه ديال دوف مزيل العرق، بغيت نقول لكم ديال دوف. اما هاد الباكوات هادو واعرين والريحه ديالتهم حتى هي غزاله يا البنات. كيف كيكون فيه كريم كيكون فيه رويحه وكيكون فيه حتى شي يعني test ديال الريحة بحال هكاك. والديكور ديالهم بحال هكا، بغيتي تاخديهم cadeau ات ولا بغيتي تاخديهم regalo راه هما زوينين والثمن ديالهم جد مناسب، يعني ب 4 اورو 49 الباكو على مزويناتو. يعني على الباكو في حد ذاته راه داير الفلوس، فما بالك الرويحه اللي كتكون فيه. كاينه الرويحه اللي كتكون باردة، كاينه الرويحه اللي كتكون قاصحة يعني. والثمن كيف ما قلت لكم راه جد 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 بسيط. يعني بالنسبة للبنات اللي باغيين يمشيو لاكسيون غير يمشيو، راه دايرين فيه واحد العروض واحد التخفيضات واعرين. وخصوصا البنات اللي غادي يسولوني امتى كيكون العروض ولا امتى كيكون التخفيضات. شوفوا البنات هنا الباكو حليتو لكم مع فيه بحال الصديفه، هو اصلا كان محلول وقلت نوريه لكم. شوفوا من الداخل داير بحال هكا، فيه اربعة ديال الحويجات ب 6 اورو 49 centesimi. ومن طبيعة الحال يعني جميع انواع الروايح سواء بالنسبة لديال الرجال اولا بالنسبة ديال العيالات. وكاين حتى ال cadeau ات حتى هما فحال كيكونوا موجودين مقادين حتى ديال الرجال، يعني الباكو كيكون مقاد حتى ديال الرجال كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا دايرين لي 5 اورو و95 centesimi. باكو ديال الرجال اولا ديال الوليدات، شي واحد عنده عيد ميلاد، شي واحد عنده شي حاجة، بغيتي تسافري مثلا، بغيتي تاخذ معاك شوية ديال ال regalo ات ولا شوية ديال ال cadeau ات بحال هكا مثلا، زوينين والريحه ديالتهم كتحمق. يعني صراحة بزاف ديال الحوايج رشيتهم وشميتهم والريحه ديالتهم ما شاء الله. يعني هاد الريحة ب 3 اورو 99.